جاهزين؟ هاي اليوم أريج راح تسألنا الأسئلة اللي عندها إلنا ثلاثتنا، أني وطيف وشجن. ف بنطيها المايك إلها، تفضلي. Hi guys، تتذكرون البودكاست مالتي سووا بيه؟ فاني اليوم ناوية لهم نية. ما نندل. استمتعوا. عادي اكون عنصرية وابلش وياكم حمار؟ بس هيك حبيت. عنصرية. إيه. يعني لطيفة. وياكم كلكم وابلش باكثر لا، مو باكثر سؤال، بسؤال يخصني من يعني اني الكم. أوه، أنت سويتي؟ لا، اجى الي بس هو الكم. يعني شلون؟ اسألي. سألي. ما اعرف شلون أوصل. المهم. لا، هاي هي. شباب، السؤال لكم: شنو اكثر شيء تحبه اريج؟ شي؟ شي؟ اي شيء احبه، شنو اكثر شيء احبه اني ممكن بالحياة؟ ورد وهدايا بالنسبة إلي حسيت. يلا عادي شباب، عادي شباب. انا اشور بسرعة على فكرة، بس هي يعني fact. لا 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 لا، fact، صح، ورد وهدايا. فلوس، انا احب فلوس اكثر شيء. لا، كنا نحب. بشرفك؟ كنا نحبهم. okay، كنا نحبهم، بس هل هو اكثر شيء شلون احبه انا بتعيشين كأريج؟ بدون فلوس؟ شنو اللي بتسويه بدون فلوس؟ اخ، لازم دمار ولكم لخصوا. حتى حبك وحنانك لازم له فلوس تطيل. okay، بس هو مو اكثر شيء. لا لا، مو انت، دا اقول لك ثواني، كلنا. ممكن كلنا. افكر اكثر باجابتي اللي هاي لما أفكر. شنو اكثر شيء تحب اريج؟ ملابس. غلط. شنو؟ طيبة غلط؟ لحد شلون هسه صح. غلط؟ انت كاتبة بس روحك ذكروني. اكثر شيء تحب اريج احنا. صح والله صح. شو ذا؟ شي حبيبتي، ما عليك. شي جماد فكرت. لا، صراحة كل شيء، قلت لكم كل شيء بالحياة. اي كل شيء. نصي ما يحتاج بيكون too much عالي اذا بيكون على صدق؟ حلقك عالي. يلا okay تمام، اني اسفة. Okay، سؤال للكل: لو باكر راح تنتهي حياتكم لا سمح الله، شنو الشيء اللي تتندمون انه ما سويتوه لحد هسه؟ ما صليت صلواتي بتوقيتهن بالضبط. هذا الشيء اللي انا كنت اريد اقوله. اصلي بس مو بتوقيتهن بالضبط، فاحس هاي بندم اني عليه. مو سالفة توقيتهم بالضبط، اني من ارجع تعبانة على فكرة اغلس. انت تساليني. ايه، بس هو الكل، واني ما انطيتوني استحقاقي بالبودكاست مالتي. إحنا فمن كنا حقي نجاوب انه احكي. ك host، احنا كنا نجاوب لنفسنا لو انت تجاوبون؟ لا حبيبتي، إيه، لا، ما كنتوا تجاوبون، كنتوا تتدخلون باجوبتي. صرنا فاني أربعة. بجاوب عن يلا. نفسي هم، بس هو للكل. يلا يلا. للكل. طيب. شوفي شنو؟ Skydiving. كذابة. اريد اروح كل شيء بيه heights اريد. انا حسيت صراحة انه حيكون بالنسبة لنا كنا اللي هو الصلاة. انا احس انه ما اقرا قران هواي يعني حتى يعني بالنظام ما اخذ. بس الاهم من هذا كله هو الصلاة. باعوا كلها like قامت I thought we were تخاف وتركز. going I thought we were going يعني like الواحد اذا other يدري than انه هو other حيموت people. ثاني يوم، هو شنو اللي حيخاف؟ لحظة، على we know؟ نهايته. ندري ان احنا حنموت إيه، على ثاني يوم. نهايته، بس هي اهم من كل شيء هي الصلاة. ما ادري. واحنا التزام بالصلاة بعد. صراحة مو كلش. أي، بس يعني ما من Okay. انا بالايام اللي التزم بها اصلي بوقتها. اي، بس بشكل عام احنا ما ملتزمين ذاك الالتزام مستحيل أقدر بالصلاة. اصلي بوقتها اكثر حتى وحدة بالدوام. صراحة انا اشوفها انه رب العالمين راح ينطيها اجر بصلاتها هي طيبة. طيبة تروح من الصبح مستشفى شفتات، ترجع عندها تراكم صلوات تصليهن بنفس اليوم. لا، تعودت اني من رمضان اصليهن بالدوام، فقمت اعوف بس هم بعدهن مو بوقتهن. يعني قمت لأن تصلين مثلاً هناك؟ قمت اصلي بالدوام، كنت قبل رمضان كنت ما اصليهن، ارجع للبيت اكومهن كليتهن اصليهن. بعدين برمضان تعلمت انه خلاص لازم اصلي بالدوام، لانه اكون صايمه وتعبانه ونهاره ما ينفع. بس still ما اصليهن بالوقت، لانه اذا اكون ويا مريض مستحيل. يعني اذن هسه لو مثلا أنا قبل 5 دقائق رحت توضيت حتى اصلي بوقته، كذب متى تضبطوا يعني. اكو شباب، انا لازم دمار منا في اثنين من هنا، انا كلش دا اتاذى. فش تريدين؟ طقها ركبتها. انا جيت جتي كدكتوره. مو physiotherapy اني. والله المهم خلاص، يعني خلاص، بس خلصي انا هسه. جد يعني واقفة يلا هيجي ماشي، واقفة يلا. رقبتي. يلا يلا، ما يحتاج تحملينا. Okay. انتم باجوبتكم سؤال الشجن. حسستوني، ها لحظة، انتم باجوبتكم حسستوني شنو عبالك مفكرة كافرة تسوين؟ شوية خلينا نخلص هواي اسئلة، ما راح يلا، نلحق. يلا. شنو الشي مفكرة تسويه بالمستقبل؟ وهالشي طموح او حلم؟ واحبكم الكل. شنو مفكرة تسوين بالمستقبل؟ باعي، اني كشي احبه ابي اصير يعني هيك يعني archaeologist، سوالف بال history، بس realistically كشي يجيب فلوس medical lawyer، okay، يعني محامية. محاميه بالطب. اي. يعني للاطباء. إيه. ال archaeologist هم اللي العالم اللي موضوع اهتمامها انه تاريخ والسوالف التاريخية اللي هي الملموسه. ف بس هي تدور فلوس وكلنا ندور فلوس. اصلا انا جماعتي طلعتيها كنا ما ادري شنو، شباب كلها تحاول تسعى لان كلها تحتاج فلوس حتى تسوي شيء. وشنو هم جماعتي كلهم يريدون يصيرون دكاترة وسوالف هيك، فاني طيبة حتجيني، جماعتي حيجوني، كلها مال بلاش. اي okay، بس شنو هم يعني هم بس احس ما تجيهم قضايا هواية يعني جماعة الطب. تستهبلين. يعني احس مو حبيبتي، أقول يعني لك، بالعراق، مو بالعراق، اذا كنتي ناوية تبقين بالعراق وما احس راح تطلعين برا العراق. ما حبقى بالعراق. بالعراق عشاير. ما اقول لك، يعني اذا اني راح اجي اشتغل الك، okay، يعني شلون اني انتي وين تريدين تشتغلين؟ برا مو هنا. اي okay برا، انتي برا، انا بالعراق، شلون محاميتك بالعراق انتي هناك؟ international. ما انت اذا ردتي تشتغلين هو صح، international لازم عندك هوية اصلا، لازم عندك هوية اصلا تمارسين بيها المحاماة برا. okay. ما اعرف اني بيها صراحه، ما اعرف، ما بس. على العموم لا يا جماعة، هذا السؤال طيب حسألك اياه بس لا تجاوبين، أنا خاف تنتشر بالعراق. شكو؟ سؤال الطيبة، شنو سيارة أحلامها؟ أني أخاف. شباب، عيد ميلادي الأسبوع الجاي. يعني شنو؟ يوم 6/4. بتجي، يعني شنو يوم بتجي؟ الأحد. يعني شنو؟ شنو إذا انتي؟ أي أحد يتكفلني أني راضي. يا بابا. بورشه SR 3 burgundy. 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 هذا الشيء الوحيد اللي اريده، غير هذا على الفاضي. يلا next. next. okay. شباب، والله انا اعرف هي next، بس انا استهبل اقول next، خاف احد يلزمها علي او شيء. سؤال الطيبة، لو عندك ملابس للدوام وما عندك فلوس تشترين، مستعدة تكررين نفس الملابس؟ اكيد دائما اكرر. لا افورت اني ما اكرر، هاي هماتين مستفزتني بال social media بزياده. ذاك اليوم كنت اشكي ماما اقولها ايش دعوه عاد ما نلبس اللبسه مرتين، لانه خلاص كشخنا بيها مرة وصورنا ونزلنا، فاستفزني الموضوع كلش، يعني over، sorry، بس يعني لازم تتكرر ملابس. خو بالدوام قصدهم بالدوام أنا صار عندي شغل. تراكم ملابس مو بالدوام طبيعي. شغل. هي scrub هو. لا للأمان عندي اثنين أنا مشتريتهن، ثلاثة طوني هاي المستشفى فهن بدل بيناتهن، بس هو scrubs ما يصير تلبسون شيء ثاني بالمستشفى. okay، بس هي اللي تحكي بشكل عام، هسه عوفك من انه انتم هذا scrub يعتبر انه هو الزي دائماً مالتكم، خلاص أكرر. ما تقدرون تغيروا. قبل شوية بالبودكاست جيت البس تي شيرت لابسته بودكاست غيره، لما استوعبت انه هاي انه احنا يدوب بالسنة مرة نسوي بودكاست لازم اغير. okay. وبس هاي حبيت اعبر عن نفسي. شكرا. عفوا. إيه هم الطيبة شنو هو؟ تفضلي. يا جماعة جمهوري، جمهوري احنا جمهوري. الطيبة، ايش بيكم؟ كان المفروض اقلل من اسئلتك. شنو خططك المستقبلية بخصوص الطب؟ ان شاء الله هسه انا بعد لي سنة و4 اشهر، لا سنة، اي سنة و4 اشهر اخلص اللي هو التدريب اللي بشكل عام. بعدين اقدم على الجراحة، سنة اللخ اقدم على الجراحة، ان شاء الله انقبل بيها، ابدي تخصص جراحة، احتاج 6 الى 8 سنين اخذهن، بعدين ارجع دولة خليجية او عراق اشتغل هنا، وهاي خططي، ويكون الله، عندي خليتي عيادتي العراق بالعراق option؟ هماتين. العراق لازم يكون عندي عيادة بالعراق، حتى اذا انا ما عايشه بالعراق عندي عيادتي بالعراق، ارجع عيادة لكم. بالعراق. هاي اني راح التم. clinic، خذي راحتك عادي، مش يعني ارجع لكم مثلا اسبوع اسبوعين، اسوي لكم اللي تريدوا، ادلعكم، بعدين ارجع. ما راح اقدر اعيش بالعراق، يعني مع الاسف، بس ما راح اقدر اعيش بالعراق. اني للامانة اتخيلها راجعة للعراق، بس هم ما اتخيلها راجعة للعراق، بس خلينا نشوف. ما احس اقدر اعيش هنا اعيش. يلا على العموم إيه انتو يا مواليد، هاي انا راح اعدد لكم اياها. تفضلي، اذا غلطت احنا عليك الاربعة حساب. هواي فرق عمر بيناتنا. إيه 94، 99، 2005، 2010. غلط. هو قوة قوة. يعني تقريبا 5 قوة. سنوات بين كل واحد لا، صح. والثاني. next. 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 هاي شنو عافية، انا هواي مسحت لك اسئلة، ليش دي طلع لي كلهن طيبة؟ جمهوري جمهوري جمهوري. okay، بس هو هذا السؤال صراحة حلو. يلا next. اول ما سكنتي بشقه وحدك ما خفتي؟ اوه، للأمانة أول ما سافرت كنت sharing المطبخ ويا اثنين، أني واثنين بعد، فمو كلش كنت أخاف، يعني عادي عايشة ويا اثنين. بعدين من طلعت شقة واحدة خلص لعبت نفسي من إني أني ناس تستخدم غراضي بالمطبخ. عندي دائما خوفت، يعني مثلا اذا اني نايمة وجيراننا بابا ينسد، عبالي احد فتح علي الباب، ولحد هسه بعدني بشقتي هاي مرات تجيني خوفات هيك. واذا مثلا اني حلمت حلم مو زين اقعد كلش خايفه، ما اقدر ارجع انام، اخاف اكو شيء حوالي. اي، فالخوفه ما تروح، هي هي. البنوتة هاي ما عندها سؤال، بس تقول لكم حبيتكم تعرفون انه اني احبكم واموت عليكم، الطف بنات وتعطوني طاقة كلش حلوة، استمروا ربي يوفقكم. شكرا. طيب، هم يجيش تنمر على لبسك؟ تنمر؟ تنمر كلمة قليلة، ما توصفش اللي انا فيه. لا، هم ما يتنمرون، هم يقبحون قبل. تنمر كلمة قليله جد. لا، بس كفو، هي تعرف يعني ما يعني شخصيتها قوية. شخصية بس شخصية مهتمة. قويه. اه جد. ابى اقول شغله بس لا، بعدين ترجع علي. شنو نقول؟ تدرين انت شو اقول من تساليني هذا السؤال كل مره. لا، احنا ضد التنمر. يتنمروني؟ انا اتنمر عليهم. ما حد يتنمر يعني. شخصية قويه. امشي حبيبتي. ما يصير تتنمر، ايش اللي عافية ما حبيبتي؟ يتنمر هاي. اني اعرف level تنمر. ما يصير تتنمر صح، بس اني انه هي لغة شخصيتها حبي قوية، انه التنمر. هي مش أنا مهتمة. الناس اللي مفروض أتنمرهم انه ناس واحد ما أحبهم. يهتم. اقدرهم بحياتي مثل ذولي الثلاثه. okay. طيبة، اكثر يوم فرحتي بيه من كل قلبك؟ هواي ايام يعني جد اكون فرحانة بيها، يعني عندي هواي ذكريات، عاد مو لهالدرجه، اختار يوم واحد. زين، top 3. top 3. top. مرة من أحلى، يعني مو من أحلى المواقف، يعني تخرجي كنت فرحانة بيه أكيد، لأن بعد مبهذلة وعناء. مرة يعني يعتبر من أحلى العيد ميلادات اللي ظلت ببالي، اللي من رحنا كنا بريطانيا ورحنا بحر وسوينا بيكنيك، وهاي كان يعني من أول عيد ميلادات اللي إني أكون جد مرتاحة بيها، يعني عادي ما عندي شيء. فرحت بيه كلش، عادي عندي أيام أفرح بيها، بس يعني اللي جد انا ايش ببالي. تنتظر شو تقولين على سهل؟ لا، ذاك تدمرت بيه ماري. فرحتي؟ ايش ما ادري. لا، ما هو حتى انا كنت لا، لا. شو اسمه؟ أكيد ما راح أقول عرسك. مو عرسي ذاك العرس، عرسي الاول. قصر. الأول. ترى اني تبهذلت، اني ما استمتعت قد ما تبهذلت. استمتعت بس يعني كنت متبهذله، مو بس من كان اسعد حلو. ايام حياتي، sorry يعني. ممكن صراحة. أنا ما okay، كنت بس يعني فرحانة. كان يلا. لا لا لا، مو ايام. بعد، ما كان عندي سؤال. عادي ايام فرحانة بيها، بس مو فد ايام إنه متونسين wow، بيها. مرتاحه. متونسة شوي. انا يعني كنت بعد ما متسحسله عندي اريج، حرام عليك. اعرف والله صراحة. يعني مو اكيد ما راح اكون اسعد ايام حياتي وانا متسحسله. تعرفين انا اكتشفت ذاك اليوم انه الجهة الثانية من القصر اللي انت وماما كنتوا واقفين بيها تستقبلون الضيوف، انا ما كنت ما شايفتها اصلا. حرام عليك. ما فتت بيها. ترى قلت لهم الضيوف اطلعوا من هناك، ما حد طلع من هناك، مع انه بالليل كنا مرتبيها ترتيب محترم، كلها استخدمت القريب، فانقهرت كلش، استفزيت. احنا شخصيا استخدمنا. المهم، ما عندي والله، ما عندي. تخرجي، ذاك عيد ميلادي، لان ذاك بعيد ميلادي جت خلص حسيت. تخرجك، خلينا نوقف. اي خلص، صراحة عادي. تعبت. خلص حقك. يلا. طيبة، آخر دمعة على شنو كانت؟ اخر شنو؟ دمعة. نحكي عن شكت بكيت اخر مرة؟ مو زهقت، شنو هالأسئلة كلها طيبة يعني؟ كان المفروض الشجن للأمانة، يعني الشجن الوحيدة يا اللي أخي ما أتذكر سوت شوكت آخر مرة بودكاست. بكيت. والله ما اتذكر شوكت اخر مرة، يعني ما اتذكر شوكت وليش على شنو، يعني صايرة انهار انهار هيك كنا. شوكت بكيت؟ اخر مرة انا شفتك تبكين؟ اه. ما اقدر اقول. لا، احسن لا تقولي، ما اتذكر. يمكن انتوا شفتوني أنا بيه؟ شفت عينك دمعت. لا. بس ما شفتش شوكت. بكيتي بدبي من ماما دمعت عينها. لا. من ماما يعني تقريبا بكت. انقهرت غرغرت أكيد، بس ما عينك. بكيت، غرغرت عيني بس ما اخر بكيت. مرة اثنين دائما تغرغر عيني بس ما اثنينكم بكيت. اخر مرة شفتكم بكيتوا هو بدبي. انا بكيت. ها، اي، okay، عرفنا، ما اريد احكي واتذكر. الله يسامحك، ارجع واقول. اتذكر، هسه تذكرت. سامحكم، انا اللي تعبت. ما كانت اخر مرة عندي، بكيت وراها من كنت بريطانيا، بس ما ذكر. هم عليها؟ لا. لا، انا قلت اخر مرة انا خطيت شفتش. ريج. خطيت ريج شوية. سؤال، انت هيك يعني صايرة دموع، انت دمعتك كانت من تنزل تنزل لا، بس غاليه. ذيك كنت كلش هيك صايرة متنرفزة. تافهة؟ لا، كلش. كنت كلش متنرفزه. يعني. كنتي انهار وبحيرات. انا عادي لحد هسه انهار بحيرات، انا هسه بس تحكين وياي انزل دمعتي. المهم، next، ها. شنو؟ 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 هذني ما علي شبيهن سكرينات. استغفر الله، يلا next، اموت اشوفهم بعدين كل شنو احلى ذكرى او شيء تحبوه تسووه ويا اريج؟ انا صح لازمني دمار، بس كلامكم يطيبني ويحفزني. شباب كلها تقول اشياء زينه، هسه تخلتنا تحضرها. ثواني، هسه تريدين ذكرى لو وياك لو تريدين شيء تحبون شيء؟ تسووه وياي او ذكرى. أنا أحب أطلع أشتري أشياء ويا أريج، أتونس، بس مرات كلش تستهلك كل طاقتي، ما أقدر أنهار وهي بعدها مكملة. اي بصراحة، فما ما أدري. بس بعدني يعني مثلا آخر مرة رحنا قرية دجلة، أحب إني أطب محلات وياها، أستمتع، بس إلى level معين، يعني لا تطول أكثر من 4-5 ساعات لو سمحت. ورا ال4-5 تلقيني برا، يعني مثلا بدبي طبوا ترى يشترون. بس من نسافر أنا طيب نطول برا هواية. ومشردين قاعدين. بس من نسافر نطول هواية شباب. المهم اني جد استمتع اطلع ويا ومطعم ناكل، جد استمتع اكل ويا ريج لان هي تدفع. صح. شباب، قمت اخذ على خاطري. يلا يا معودة. يلا انت شباب. تجرحوني. انت يعني هاي علاقتكم بي بس لا. لا. دموع. لا، ترى لماعي. خلي الموعي. دموعي قاعدة تطلع بالعرض. زياتيس للمدمع، يلا next. sleepovers ببيتك. لا. لا، انت ما تحبيها، اقول لك انا ما اريد اسمع حكي منك، لأن انا اقعد بنص بس خلي اقول لك شغله. حلقي. اسمعي. شباب، اكو معلومات نحن في غنى عنها. بس اسمعي، لو ترجعين لنفس السبب ليش sleepover ببيتي، راح ترجعين لنفس السبب اللي طيبة قالته قبل شوي. توكلنا تشربنا. عليها وتوكلها. ثلاجة أريج كل ما أفتحها ألقى بيها طن أكل وطن حلويات، لا، وأجيب خصوصية. وأخذ وأجيب كوني ما شاء وأخذ الله، وأجيب الله وأخذ. يزيدك. الاوادم حبيبتي. يوم كل شوية اقعد زاد القى نفسي الدمار مرة. شوية وانقلب بالقاع، لان القذفه هالقد. وتحطين رجلك بحلقي. انا ودي رجلي. شباب، اهدوا بالله. انت شنو؟ يلا اختصروا. انا ما اتذكر بصراحه. احلفي. ماكو شيء ببالي عاد. معين، ذكرى هاي وياك احد يقعدها. معين. شباب نايمة زين تعالي. بعد. اكو والله ذكرى اني من وياك، يعني لحد هسه يمكن كلش ترى والله دلعتيني بيها. ترى والله اني ما وضحكت ضحك بيومها وتونست. باتلانتس. عافيه. والله. والله طلعتني اخذتني، كان عندي لا، امتحان. كنت هذا. لا، اني بس بس انا انا وياها. وياها. كان عندي امتحان وقاعدة اقرا. والله خربنا ضحك. كان عندي امتحان وقاعدة اقرا، وهم كلهم ينزلون يلعبون وهاي، وبس اني فوق اقرا، رايحة ولا لعبت ولا أتلانتس، أقعد تونست أقرأ ولا أكيد. ابد. المهم، مو انا كان يصادف عندي امتحان بسفرتنا هاي. يعني ليش اقعد اني اقرا وياك؟ المهم، نزلوا وتونسوا وشغلات وهاي، واني قاعدة فوق اقرا اقرا اقرا، واخر يوم كان طيفتي تقول امشي هسه نلحق والله نتونس وما ادري شنو هاي، نزلتني، كانت تخليني بتشوب، فرتني الافعوانيه كلها. العاب مائية نزلتها. حتى طيب الناس مو تسبح، هي تركض بالمي. على السريع، لازم نشوف المكان كله على السريع، ماكو وقت. اخر شيء ايش قاعد اسوي؟ لا، هاي على هاي مواج. من عصينا بلا مواج، طبينا بلا مواج، قلت اطببها، يعني احنا ما كنت تدري احنا حنطب امواج، بس حدا تدري يساعد أكو الفيديوهات. أمواج. ايش قد تلملي الذاكرة مال تليفوني وامسح ذكريات وشغلات وهاي، لا هذا مستحيل اضحك ما ضحك كنت عليه. أكو امواج. عزيزة طيبة تخرب ضحك. اني طبيت منها ليش؟ لان هو انه اسهل من ما تمشين تطبين بال شو اسمه بالقنوات مال مي، طلعين من هنا يم الزحليقات اللي تريدون تصعدوها. الظاهر اخذنا انعطاف خطا، فجأة لقينا نفسنا بلا مواج، نريد نطلع ما نعرف من ايوه وين هذه نطلع. كانت حافظتها، مو انت تطبين من توديش على شغله، من توديش على شغله، من ماكو، ما ادري إيش صار، طبينا مكان غلط، بعدين ما قدرنا نوبي. شباب، انا غرقت بالامواج اريد مره. اسبح براهن. اوه، لقينا ملابس ولقينا نعالات. لقينا نعالات. واحد منهم مات. لا، انت لا، ما طبيت كان انت شنو ضيعتي؟ غير سفره. لا، غير سفره، هاي اخر سفره انا ضيعت انت مالتي هو انا شو الصندل. وقت عرفت بلا مواج؟ هو من طبينا وياه، عشان احنا كنا بس أنا كلنا غرقت نمشي يعني على أنت الرجل. بالصندل. تمام، بعد ظلينا. حسيت مظلومه، برد اطلع ما نقدر جد، بس نطلع، تونست بيها. لما لقينا طريقنا نطلع انسدت الحديقه. بس طلعنا. تونسنا، انا كلش تونست بيومها، جد حسيت نفسي الفتاة المدللة. على حسابي، اختي الزود. والله حدثت اضحك عليها. اخويا الزود وحزام الظهر. okay، يعني كل ما اجيكم القى اكو ترند، تتذكرون ذاك البودكاست؟ اي هاي، بس انا ما حافظت. هاي هم بيناتهم. لا احد. لا، انا اعرف غير واحده. لا. انا اعرف. هي غنت اثنين اخوي. لا. لا، هي الثانية، غنت الثانية الثانية. مالتي عزة نسيتها. ذكروا قولي لنا. ما okay. اعرف هاي مالتها. يلا بس نرجع، عندنا هواي ركز، اسئله. ركز. شباب، سؤال الطيبه، هو هذا نفس السؤال اكو لعدة اشخاص، بس الطيبه اذا تتزوجين غير عراقي، شجن اذا حابة تكملين ببريطانيا، طيف ورا الكلية شنو مخططات؟ شنو اذا مخططات؟ تتزوجين غير عراقي؟ يعني عادي تتزوجين غير جنسية لو الا عراقي؟ لا عادي. عادي، مش مشكل، عادي ترى يعني. شجن حابة تكملين ببريطانيا؟ اي. اخويا. جد جد؟ اي والله، اريد اروح مانشستر. والله؟ اي والله. اي، ذاك اليوم دا تقول لي طيب اريد هيك وهيك هيك، فاحتمال اضبط لها. والله؟ قلت لها ترى تعيشين وحدك كالزمان، انت كلش ما تعرفين تسوين، كان تقول لي اي عادي، قلت خليك. والله. على فكرة ترى والله شجن لو عاشت وحدها يطلع يومي منها. والله عادي. يومي ما تكمل. ما ادري، والله احس انه يومي. هي ترى مش اجتماعية. البارحة نجيب موطة. هاي بالعراق بابا، ما اعرف احكي بالعربي. عمو والله بس حتى من هذا، بالإنجليزي ما تروحي. عمو من هذا. من نسافر نص كيلو موطة، نص كيلو موطة، شنو؟ يا يوم سافرنا وشفتوا شجن راحت سوت شغلات. كل شيء ما تقدر. لا، من كانت صغيرة من كانت كانت تروح. صغيرة. لا، ايش دخل؟ مرة واحدة لحد هسه اتذكرها لانها صارت. لا صح. لا، بعد. لا، بس ترى عادي. احنا يعني هي انتوا طالما احنا دائما موجودين وياي، هي يعني تعتمد ليش على اشتغل الوياها. وانتوا وياي؟ تعتمد على الوياها ليش لما احنا أسوي شي موجودين، بس وانتوا لما وياي؟ وحدها هي مضطرة. يلا اي next. طيف، مخططاتك ورا الكلية؟ سألوها. ها، يعني هي هاي يمي. مستقبلك انا طيبة. مخططة فيها يا شباب. okay، لعد نحتفظ بيها. مستقبلي. هاي يمي اني هاي وين ما واصله اصلا اني موصلتها، هي بس تدرس. قصدك؟ خصم الحكي، طيف اني عندي وياها مشروع، في حال انه هي ما سوت الشغلة اللي ببالها اللي طيبة حتخطط لها هي، واتمنى ان شاء الله تصير. عنها، انا ما ادري عنها. ادري عنها. إيه. ليش ما قالت لي؟ بس في حال راحت ورا طيبة هاي خلاص، بس في حال بقت اني وياها انا اكو ايش قلت مشروع. لها؟ دخلت لها هذا الاختصاص، قلت لها طبي طلع لنا GPA محترم حتى نطلعها ان شاء الله منحه دراسية للخارج، تجي تقعد يمي، تطلع المنحة مالتها، نقدمها على من اكبر الشركات ان شاء الله، بعون الله نحصل اللي هي، بعدين تقوم تشتغل من البيت، لان هاي مو شكل وجه شغل انها تروح دوام من 9 ل5 او دوام، فيراد لها شغله من هي من البيت على مزاجها، بس اهم شيء تعطيهم الشغل بالاخير. صح. تدري اني جماعتي كل ما يشوفون شو اسمه يقولوا لي ايش بيش كاتله روحك على ال GPA؟ ما مستوعبين. إيه. والله هذا الطلب والله الوحيد العظيم من أنا عندها موسى إلي. الشاشة، انا موسى الشاشة. قلت لها بس جيبي لي اياه وما عليك. يلا. أنا شنو أقول شعور لك. طيبة كل ما ترجع للعراق؟ والله ارجع بكل حماسي، بعدين اكتب واروح. عندك غير اقتراح؟ ما راح اتناقش. لا والله، بس باعي، هي شنو، هي قبل كانت تروح للدوام ترجع نقعد وياها شوية صح، وبس. وجود هي شنو أريج. هي بال11:30 تنام بايام الدوام، 11:30 بالضبط تقفل كان وتنام. وجودها يفرق هماتين بصراحه. بس يعني بس هو كنا نشوفك بس بالليل، حتى انا ما كنت اشوفك بس بالليل. هل طيبة راح ترجع للعراق بالمستقبل وتستقر بيه وتشتغل بمهنتها هنا؟ نفس جاوبتكم عليه قبل شوي. بس هذا بيه اصرار اكثر انه ترجع للعراق وتشتغل هنا وان شاء الله. ما استقر هنا، ارجع عراق اشتغل، ما استقر. بخلصش مني الدمار هسه، ما بي حيل اتحرك. على العموم. ذكرتها. الاغنية. اي. قولي. اموت على صديق الوفي والصاك وغير الصاك، ماما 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 ماما. هاي بعدين تغنين. كلنا ردانين. okay، طيبة. next، ها. من خلال تجربتك بالخارج، هل لازم نكون حذرين بصداقاتنا هناك؟ اكيد. واذا لازم. اي، فمن العرب لو من الاجانب؟ من الاثنين. بعد الاجانب بيكونوا واضحين وياك من ما شربت منه والله. ها بالي الاجانب بيكونوا من البداية تعرفين بيهم، مثلا هو يروح نوادي، هو يشرب، هو يدخن حشيش ما حشيش، ما اعرف شنو، ويا بنات او بنات ويا ولد، يعني عادي خلاص تعرفين هم هاي طبيعتهم، ما يكونون منضمضمين لك شيء. العرب ما تعرفين هو شنو بيطلع، فما تعرفين شنو متضمضم لك، فاهمه؟ فاكيد بخاف من العرب اكثر من الاجانب، بس من ناحية النيه. ودائما يعني لا تاخذوا الميانه كلش سريعه، يعني انتظروا موقف، انتظروا شيء، حتى من يصير موقف يعني لا انه هالموقف هذا انه انت يوميا شخص okay وياي وصار هالموقف بيناتنا، لو انه بس هالموقف يلا وانت بخير بس على مود هالموقف. واكو ناس زينين وهم تكملون طريق وياهم، لان يعني خلص كل واحد عنده اولوياته واهتماماته. بس ديروا بالكم بشكل عام، خاصة كبنيه احس تدير بالها اكثر. Next. شكرا. عفوا. وش ذا؟ اقرا وراك. كلاب؟ لاك واحد. هذا بابا. بعدين اكل شباب. هسه يطوفان علينا. اكو مال ما نطلع له لو شنو؟ انا ما اطلع، هذا هو. بس اسمع نكل دقيقة. حبيبتي بالزومبي عادة. بس دقيقة. خلاص ناكل. لا هدأت. بالزومبي عادة شو تسوين؟ ما تطلعين، طلعين تموتين. شباب دقيقة، والله جد الموضوع جدي. اكو واحد كان دا يعيط يعني. اي سمعت طبقة بابوري. خلاص هاي هي شباب. شباب انتوا ليش تروحون النار برجليك وخلاص تخطوا؟ يا معود. عشت لا متت. لا متت، هاي نفسها مرة من غرقت قالت لي طيبة انت غرقتي. سكتي، يعني اتذكر مرة اغرق اسوي اعطيك confirmation ووقع لها اني اغرق حتى تنقذني. اتذكر مرة انتي وطيف كنتوا قاعدين تلعبون ما ادري طائرة شي بالمسبح. طارتي راح ما ادري انتي كان اكو طوب وش تسوونها هيجي بالمسبح. Okay ايه انا كنت على الوسطاني دا اغرق دا اموت اصيح. انت شو داخل الوسطاني؟ دا اموت اصيح عليكم اخر شيء. والله ما ادري تخطيت يعني، قلت خلاص اليوم انا راح اصير هيجي powerful وسوالف. يلا نلعب. طيب والله ماكو جتي ماما وش شالتني وطلعتني. لا شالتني وطلعتني. ما كنت جاية تطعم برا صغير. يعرف حدوده. Next. Okay الله طيبة والله من دا تفركين دا يروح، استمر بشرفك. يلا حبيبتي خلص بودكاست وفرق كلها. Okay سؤال الي، ايش قد تريدين يصير عندك اولاد إلك. بالمستقبل؟ يا. صراحة أكثر باع من انا واحد اكو ما مسلسل أريد. من اشوفها كلش يعجبني الجهال والهوسة واللمة. شلون اسمها؟ كامل العدد. بس اني بالحقيقة ما اتحمل وادور هدوء وهاي، فيعني على الاغلب اثنين زيادة إن شاء يعني. الله الاثنين. إيه. طيبة لو مو دكتورة شنو ممكن تدرس؟ طيران حربي لو كنت اقدر اسويه بالعراق، بس ما يقبلون بنات، واي شيء كمبيوتر ممكن هماتين. تقدر تسمعون صوت منا لو بس أنا؟ إيه، شنو كانت رد فعل أهلك على فكرة وجودك بال social media؟ هل هم كانوا مانعين أصلا؟ إلنا بشكل عام. لا اول شيء انا فتحت حتى مو فتحت انه oh wow انا راح انزل ومحتوى وما اعرف شنو، فتحت انه عادي دا انزل في حساب public وخلاص. بعدين انه عادي ماكو شيء. يعني أهلي مو من النوع اللي يحاسبون ويقولون لا وش دا تسوين وممنوع وهالسوالف، ما عندهم هالسوالف. فمو شيء. وبعدين كلها صارت انه يعني عادي ليش لا افتح، ما هو احنا كنا منزلين نفس الشيء. ليش تباعين؟ ليش الغش؟ ليش الغش ما ارميني ورا. يصير. انا صرت اغش. شجن شنو تدرس وشنو نظام دراستها؟ شنو ادرس؟ بعدين صار ما اتوقع احد تقدرين توصلين الفكرة بخصوص دراسة شنو نظام مدرستك؟ بالعربي؟ نظام مدرستي لاعبين بيا طوبة كل لا، هي يومين. مو شعورك، هي شنو هي؟ مو شو اسمه لا شجن صف تاسع اللي هي ثالث متوسط حاليا. نظام مدرستها بريطاني. I think إيه. بريطاني، اي بريطاني دا تسوين بيرسون، لا بريطاني. تمتحني امتحانات مثلا تجيهم اسئلتهم من الخارج لبغداد يمتحنوها، حتى بالسادس من تخلص السادس تكون شهادتها معترف بها برا وما تحتاج تسوي لا سنة تحضيرية ولا تضيع عليها سنة، رأسا تمتحن وتطلع تبدي دراستها برا. وشكرا. طيبة كنا الدمار راح. كفوة. الله العظيم شو؟ لا بعده. ها وين تحسي؟ من ارجع رقبتي بعدها. يلا next. اي بس شكله حيروح والله. عاشت ايدك، كملي. كل هالعضله. عند منو تحفظون اسراركم بالعائلة؟ قريتها قبل شوية. لا ما كنت واصلته. كانت هنا. يلا. عند منو تحفظون اسراركم طيبة. بالعائلة؟ اذا احكي الطيبة، لان تنسى، مو على مود فد شيء طيبة. معين، لانه تنسى فما هذا شو اسمه. بس احنا بشكل عام اي احد نحكي له هو ما راح يطلع السر، خلاص. تقولين لاحد خلاص يسكت. لا حد لا، ما ما تطلع يطلع. بقصد، بس هي تطلع بالغلط. فطاريه. اتذكرها، ما راح انساها. بالغباء. شو وقت يا وحدة انا لا، اتذكر. يا وحده فوقها. ما دا، لا انا اعرف بس طيبة، انا اعرف بس طيبة. ويا هاي الكلام ما ينفع. بس لحظة سمعي، انا اعرف بس طيبة فضحتها. انت شنو؟ هاي غلطه صراحة، بس هي بثول. اي ما يخالف. Sorry. يلا، شنو ال red flags بالصداقه لاي وحده بيكم؟ شنو بالنسبة لك؟ من يتقلبون علي، من يعني يصير عندهم غير اصدقاء. يتقلبون عليك ويصير إيه. عندهم غير اصدقاء؟ يعني يسوي لي delete، يقولون ما يعني مهما يعبروني. انت كنتي زينة وياهم هم خلاص راح ينسوك قصدك؟ يعني بعد بس يعني هم وياي، يعني من اني اول ما اصير يعني صديقه، هم عادي وياي ويمشون وسوالف ونطلع. من يصير عندهم غير جماعة يعوفوني عبالك يعني. So تريدين يعني انه يكون اهتمامهم وياك مثل لا، ما يعني شيء ايه يعني يبقى الاهتمام إيه. لكل الاطراف، وليس إيه. انه لقوا اصدقاء جدد خلاص وخلاص حول يعني اهتمامهم إيه. لذاك الشخص. انتي؟ أنا بالنسبة لي أكبر red flag اللي مثلا إحنا كلش أصدقاء قريبين ويجي أحد غريب أو أحد يدوب هو صديق، يحكي على واحد بينا، لو يعني مثلا حكى علي، لو أذاني، لو سوالي فد حركة أو فد شي، وأنا أخذت موقف وصديقي أو صديقتي ما أخذوا موقف من عندهم وقالوا إنه لا ترى هم ما سووا لنا شي، سووا لك وما سووا لنا. فهذا أكبر red flag، إنه sorry بس إحنا علاقتنا شنو يعني، إذا ما راح تاخذ موقف على مودي إيش الفايدة؟ أنا ما أحس أحتاج red flag معين، أنا ال red flag. باعي شنو هي؟ أني أول ما عالم تحكي وياي cute وحبابة ومحترمة وكل شيء زين، شنو أنا كلش مؤدبة وأخلاق ويا العالم الغربة، which is the proper، يعني هو هذا المفروض، هو انسى أهلي مربيني هيك، يعني بس بلا أخلاق بعدين. لا بس يعني أصير شوية mean، شوية يطلع عرق التنمر تطلع اللي بيه. فاللي حب يتحمل خلص مكملة وياهم، اللي ما يتحمل هاي، فهو اللي هسه الوحيد اللي متحمل يعني. حبها نوعه اللي شوية عنيف. عنيف. هسه كنت اقول احاول القى الكلمة بالعربي اللي aggressive. والله مو بكيفي. عنيف يعني اللي هي هو تطلع إنه اذا خلاص بتحبك تتنمرك يعني خلاص يعني بس حبها ما اللي أدري أحد. بتكون واضحة بتسوي وصريحة عادي. يعني. إيه. بحيث اني هالقد ما تحبني تطلع لي العودة. فهي بالعكس لو لا، تشوفون ما هاي أحب شخصية أشوفها. من طيف معناتها هي تحبكم، اذا تشوفون شخصية cute وهاي بعدها هي ماخذه عليكم. واحنا كلنا ترى بشكل عام بس مو عنيفين، بس مو احنا عنيف، كلنا هي بشكل عندها عام ما ناخذ حب وننطي عنف. ونطلع شخصيتنا الحقيقية الا لما نعرف انه هذا صح، يعني الانسان شخصيتنا الصح الحقيقية لما نرتاح. لما نرتاح إي، يلا يلا هي تبين شخصية الإنسان الحقيقية إيه. شكل تبين لما ترتاحين الشخص ما بتطلعين لما شو اسمه. احترامي بتكونين الشخصيات انه انت بس مجرد انه الصفات اللي عندك انسانه محترمه ومؤدبه ما احس عاقلة هادئة، بتطلع او شغلات شخصية من ثانية، احس شخص وياه عندي حدود بهواية حدود هسه وندا اعرفه، وشخص لا ماخذين ميانه انه احنا اصدقاء كلش قريبين، هو حدود مو شخصية okay. غير هو شخصيتي هي حدود هي بس عندي okay حدود ويا شخصيتك هي هالشخص. هي بس انه انت خلص ما راح تقدرين تاخذين راحتك ويا هذا الشخص لحد هي ما تعرفيه. حدودك، عندك حدودك وقت تبدين تشيليهن لما انت أي خلاص طيب هاي ارتحيتي لهذا الحدود، الشخص. هاي الحدود شو تطلع؟ تطلع بقية شخصيتك الحقيقية. صح. انا إنك- بالنسبة لي يعني اذا شخص سواء يعني صديق او مو صديق من اقعد وياه يجي يحكي على شخص ثاني قدامي، يعني خلص بعد هذا الشخص. لان تخيل صديق المقرب ما طالما- يجي يقول لي صار هيك وصار هيك. لا لا لا، انا ما احب على احد، شنو بعد؟ انا ما احب احد، next. ما احب احد يحكي على احد، اي ما احب احد يجي على لا أحد. صديق خلاص يعني sorry بس يعني جاي يفضفض لك. What are you saying? نيني كملي. اني احد يفضفض، يعني شنو احنا غير يعني أصدقاء بغض قريبين النظر عن حتى نقدر نفضفض الفضفضة، لبعض. اكو انا ما دا اقصد على شنو؟ الفضفضة، انا دا اقصد انه النفاق والنميمة. لا، هاي تجيش من اشخاص مو اللي هم فضفضة. انت اصلا مو قريبه عليهم، بس توكم تلاقيتوا وشفتي ما يحكي احنا على ما عندنا ذاك وهذا. best friends، best حبيبتي، friends. النفاق شنو؟ احنا ما عندنا. النفاق ما شنو؟ عندنا، كل واحد عنده شقد. يعني اني هسه عندي شقد؟ اثنين، ثلاثة، انت عندك دانيا؟ أربعة. انت عندك شقد؟ انت هسه صاروا الاربعة بالجديد، بعد سنة ما مكملة. دانيا اسكتي. ب10 من شو اسمه من شنو؟ 20 سنة صداقتهم. انت شقد عندك؟ هاي عندها بسم هواي. الله. بس باعي، عندها هواي وما حد يبقى يمها، انا عندي دانيا باقي يمي. حرام، شنو زينب وياي؟ عفوش من زينب. ها، بعد جد تحسبين؟ كملت خلاص. ايش قد؟ باعي. بعدني ما مكمل بس إيه. هاي دا تحسب اصدقاء كل هذا، احنا مو ما عندنا اصدقاء، احنا عندنا اصدقاء اكيد اكثر من واحد، بس تبقى انا القرب اقرب شيء عندي يعني هي كبنيه زينب، كولد ابن عمي. عكم شو احنا مددنا نقعد عدد. تمام. لا، انتوا خلاص ده انتوا- تمام، ها، best friend forever. next next، يلا. زين، الشجن شنو شعورك واريج وطيبة خواتك؟ وطيب شنو مال هالزوم؟ delete character. شو السؤال؟ مشاعر. هذا اصلا خليهم. عندي الكثير والكثير من الواسطات. what؟ إيه. ايش دخل واسطات ايش؟ يعني مو واسطات، هاي وين ما تحطيها لا. تمشي لك امورك. لا، مو كهاي، مو كهاي، مو كهاي. بس سمعي، خل اكمل. يعني ترى كافي قمت تاخذ على خاطري والله، يعني شنو بنك متحرك؟ يعني هاي okay. تشوفوني انه انا هسه شو تشوفوني؟ دولار؟ كلش من اشوفك. شوف بس دينار لا عراقي اخضر مو شرط. هماتين. مو شرط دولار، حسب احنا وين تتغير العملة. قمت اضوج. لا. قمت اضوج، قمت بس أنقهر. يعني تخيلوا اختي الكبيرة اللي صار لها 10 سنين تشتغل، تشتغل. واني هسه ثاني او اكبر وحده هسه توني بديت اشتغل. اريج تخرجت من sorry بس الكلية، يعني يعني ماكو بعدني مقارنة. ابتدائي، اريج حرفيا صارفه علي بقد امي وابوي. حرفيا. فيعني ما ادري، احس الموضوع منطقي مثل ما احكي. اريج تطلعني وتوكلني اكثر من بابا. personal، احنا مقهوره هاي قالتها. احنا متعاركين، فيعني شوي الموضوع. مشردة. طيب، هسه اللي انتقاد. قالت تسألها beep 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 beep. خلينا نكمل. انتقاد او تنمر توجه لك او اثر عليك؟ ما اثر علي، بس دائما ينتقدون القصير مالتي، وبصراحة ما بيتغير، فبكيفكم. بصراحة يعني احب تنورتي البيض القصيرة، ما اقدر استغني عنها. اه جد هي حلوة. يعني اموت سبحان عليها. الله. يعني ما سبحان أقدر. الله شنو بس هي تطلع حلوة بكل شيء، ايش تلبسين وياها تطلع حلوه. اي يعني تشوفي اصلا مرة من جيتيني انت يومين لابسه نفس التنوره، قد ما وش ما اخلي وياها يرهم. صح. sorry بس يعني كلش احب تنورتي القصيرة على اني اغير لبس. next. اذا جتك فرصة تغيرين اسمك شنو تسمين نفسك؟ امين. ايش دخل وانتي بالبودكاست أو مالتك راية. مسوي ايه؟ لا، امين ورايا. اذا خيروكم سفرة شهر ويا شخص واحد فقط وماكو تواصل ويا اي احد، فقط انتي وهذا الشخص، منو حيكون؟ لا، خليهم اول. منو حيكون؟ لا تعليق. كذابة. ويا نفسي. وحدك؟ يعني حاليا ويا داني، انا اسفه. عاد حياتي، عاد مش مشكلة. عشان انت already خنتي. خسرانة على فكرة. انت already خنتي هاي. كذابة، هاي مو وحدها. انت الخسرانة. زين خليش. انت الخسرانة. يا خسرانة بابا. عفوا يتعاركون، ما عليك، خلي احنا نكمل الموضوع. good luck، والله انا اريدك هسه تسافرين ويا داني، اريد اشوف شلون راح تشيل. يلا، ما يخالف. ليش ما تسوي لي مساج وانا اختك الكبيرة؟ next. next. نتناقش. next. وتريدين ما next. بيعيش والله لا بيعيش. وبعدين ليش ما تقولي؟ شنو؟ ما عندك احد تسافرين وياه؟ ما اقدر. تعال علي. انسان واحد. يعني ماما راح زين. أريدك نصيحة. شو تريدين من عندي؟ انا عشان اوقف ضد اتعسل. شنو بأتعس الاحوال؟ انا صراحة بروح وحدي. لا ليش قلت لان اذا امت عيني أنا عليك أعرف. علي. اذا رحت أمت ويا عيني علي وتقابلنا انا وياه تصير مكافش يعني. عاد ايه خلص وحدي. ايش تبين؟ ليش كافي عاد ضيعت وقت ام البودكاست. ما اقدر اروح وحدي. انا ما لا، انا ما اعيش وحدي. already مكسور. ما مو وياك، ويا داني، شو تريدين مني؟ إيه للكل، من تزعلون او تملون شنو الشيء اللي تسووه ويغير من نفسيتكم؟ اني بالنسبة لي انظف. اني التنظيف والتعزيل بالبيت يعني. اني انظف وانعزل وخلاص ما بي حيل اشوف احد. انتي ما تنظفين بس أنا ما تنعزلين. انظف، اني انعزل واشغل اما اغاني سبيستون اما اشغل بشير show. العب Roblox. Roblox، ركزولي Roblox. والله طيبة قبل شوي أنا جددتي اشتراك لا بعد؟ ما شنو؟ ما Roblox. لا ما حد جاي. لا شنو ولا تقولي دفعي لي فلوسك. اشتري لها اشياء زيادة extras. تدفعين فلوس على مود تحصل فلوس باللعبة. يعني انا ادفع لها. إيه، على مود وهي تحصل. تقول اليتيمة بس يمك، يمي ويم اي احد عنده يمي فلوس. بس دفعي لي. يعني احنا نخسر وانت تروحين؟ إي. والفلوس هاي تستلميها كاش؟ لا اكيد. لا يعني باللعبة. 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 كاني اشتريت رصيد. كاني اشتريت إيه، مثل مجوهرات الرصيد. بال Hay Day هيجي تشتري اشياء. ايه قبل شوية بطل سمعي تشتري لك. سمعي طيبة، قبل شوية مو جيت زعلانة، جيت ألعب Roblox يمك. صح، I agree. next. ويم طيف. اقول لكم هذا حلو كلش حبيته فما شلته بقيته. تحدي. لا. والله حلو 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 خلاص، حلو والله لا. حلو. تحديات لا. اصلا كلش حبيت التحديات. يلا، يلا. المهم بما انكم دوم تقولون انكم ما متعودين تعبرون عن مشاعركم، اتصلوا بشخص ساعدكم هواي هاي الفترة وشكروه، حتى اذا كان شخص قاعد بيناتنا. فوني مطفي شحن. سوي نفسك دقيتي. الو شكرا. من هو؟ والله ما ادري. كذابه. شخص ساعدني. شخص. شنو؟ شخص ساعدكم هواي هاي الفترة وشكروه. للامانة ريم وكلتني اكل هاي الفترة. شكرا. قسم بالله شكرا ريم وعمر طبخ بصراحة ريم طبخت اكثر بس طبعاً. عمر انه ما يعرف يطبخ وطبخ. شالتكم شيل. والله العظيم يعني على شالوني قلبها. بالاكل شيل والله قسم بالله لا اخابرهم. مو مخلص وما في شحن وطافية، كذابة في كذابة. واحد والله العظيم بي واحد. خلي يطفى عليهم شنو يعني؟ والله العظيم بي واحد. صح بي واحد. بيش بابا هي نملة يلا حياتها. ريم الو حبيبتي، بدنا نصور بودكاست وقالوا اشكر احد فاني حاب اشكرك انت وعمر. يا روحي. هاي هي خلاص يلا بروح ها بلا على مشاعر. شو يا قلبي؟ على خلاص بعدين بتبعيني الفيديو وتفهمين خلاص ما بعبر عن مشاعري هسه مسخرة. بحبك كثير، يلا take بوسات، care. bye. ماشي يلا bye. يلا next. عندك احد تشكريه؟ لا. جد؟ اي والله. انتي. ايش عجب ما اختاريتي داني؟ دانيا هاي هذا واجبها انه هي تسمعني من نحكي، بس هذا الطبيعي. هذا الطبيعي. ويعني حتى هالفترة احنا ما بدنا نحكي هواي. بس still حلو تشكريها انه هي تسمعك. لا هاي واجبها ما دخل، بس يعني حاليا يعني كان اللي صار الفترة اللي راحت اصدقاء خلص مقربين لشنو غير واحد يسمع الثاني. راحت. بس ما دخل. يلا next. أنا صراحة ما يعني جاوبت؟ علي كلش هواية ساعدني برمضان. يعني كان انه كفو اخويا الزود. الزوج الخدوم علي والشطور الزود واللي يعني زيادة بكل شيء صراحة. يعني فكان رمضان كلش خفيف ولطيف وهاي، وهو يعني كان كلش متحملني بزيادة لأن ما لحق أسوي فطور. خابرة؟ كيفش هسه هو توقعين؟ يعني يظل يسولف ولا خابرة؟ نشوف. خلصنا البودكاست كل انت ساعة. ايش قلتي؟ بعدني ما مجاوبة. جاوبي من يجاوب علي. لا اوقفي خاف يجاوب. شخصية. يعني صراحة. حبيبي شلونك؟ الو. اكو فد شي بالتصوير وطلبوا مني اشكر شخص. فهذا الشخص انت. روح عليوي. الله والديك. زين شكرا حبيبي. على شنو؟ بعدين تشوفوا تسمعوا ولا انت ما راح تشوفوا تسمع. شخص ساعدكم بهالفترة وتحبون تشكروه، فشكرا حبيبي. خاتماني عيوني لك تمرين عمرتي. شكرا bye. جيت اقول واع خفت. bye bye حبيبي. يلا بالسلامة. ايه next شجن. شجن. skip round. وش ذا؟ ما اعرف. اذا ما اجى على بالها راسا صراحة ما. يلا next. شجن، منو اكثر وحدة من خواتك تأمنين تحكين لها اسرارك؟ قبل شوي جاوبت. يعني ما تأمنين تسريني؟ لا. قالين أكثر واحدة، حرام اكثر عليك. واحدة يعني باع لا، انا لا. اقول لك. انت دا تسوين تستس هسه، ما يصير. مع العلم هي تخابرني هواية وتحكي وياي دائما. والله. اقول لك اني طيبه، ارجع من الدوام اذا ارجع ضايجه فرحانة اي شيء يصير. مرات هواي ارزلها بالدوام، انا بالدوام وظل تدق مرة سبب وبدون مرتين، سبب؟ ثلاثة بدون سبب، يا. عادة بدون سبب، فارزلها انقلعي من بالدوام. بعالج دزلي قال لي ما قدرت احكي يمنا كريم المحامي، يعني كانت عنده مشاعر دا يريد يعبر عنها بس ما قدر يعبر عنها. مسلسلكم المفضل او فيلمكم المفضل؟ مسلسلنا المفضل احنا كنا ايش ذا؟ كنا. كل واحد يجاوب عن نفسه. لا ككل. لا، كل واحد يجاوب على نفسه. انتم شنو ترى عندنا اللي ننجمع عليه. شنو اللي ننجمع؟ الفيلم اللي ننجمع الفيلم عليه اللي مال ننجمع اثنين. عليه، okay ايه. اثنين فيلمين. ايه اعرف ايش حتقولي. الهندي. يا جواني هدواني. وذاك اللاخ. Grown Ups. شكرا. ادم ساندلر قاعد يعني. تعرفين انت العاد. شنو؟ اسمع، لا جد اركز اتذكر. ذاك الاخ. اي كملي. اجنبي انا اركز اتذكرهم بس مالي خلق. هذا وجهي. بس اعرفهن الزبدة. إيه، بعدين. لا شنو يعني هسه؟ شنو؟ مسلسلك المفضل؟ اخ. مسلسل او فيلم؟ okay هو يعتبر مسلسل One Piece. okay صح انت منطق. عربي كامل العدد، كوري، شلون اسمه ذاك؟ لغات. الله. Business Proposal. ما North Korea. Crash Landing on Crash Landing on You. شكرا اتذكرت. اجنبي ما عندي اجنبي. لا عندنا اجنبي بس نهايته معفنه. اي بس نهايته كانت معفنه. خلاص نهايته معفنه، يعني ما كان يستاهل. بس والله كان كل Umbrella موسم Academy؟ تخبل، Umbrella حرام عليك. Academy. اي. ما شفت الموسم الاخير. إن لعب النفس. احلفي. ماتوا. اقول لكم اني اسفه بس Umbrella Academy من البداية ما حلوة. بعدين. طيب Umbrella Academy من البداية لا، ما لا، حلوة. لا، ما ما حبيتها. والله حلو. ما حلوة. ما ايش عندك؟ ما شفت الموسم الاخير. اني هسه اذا اقولها يعني طيف حتهجم علي وتقول ما حلو ما ادري شنو. لا قلت لا عادي كل واحد أنا هو مو المفضل. ذوقي. إيه. بس انا ايش دخل؟ اني احب Attack on Titan. شفتي الموسم الأخير. شافت الموسم الاخير بس Attack on Titan. Attack on Titan عايدته 4 مرات. مسلسل ثاني. مسلسل مسلسل عربي. ما بقى عربي، ما بقى مسلسلات عربية هواي، حتى المصرية يعني مو فد شيء أعيده هواي. انا بالنسبة عمر لي أفندي أحبه، عمر أفندي عندنا البيت بيتي يخرب ضحك. البيت بيتي حلو. not my favorite صراحة. ليه مش هناك قاعدة هو وتخافين حلو. من الاصوات والمدري شنو، هو بس اذا حلو. احد قاعد وياك تتونسين هو عليه. حلو بس ما اظل اعيده، يعني مو شغله إيه. اتونس فيها لدرجة اعيدهن. ما احنا ما حتى راح نباع عمر أفندي مسلسل حتى مرة ونرجع واحدة نعيدها بس. صراحة، ما راح نعيد شيء انا شايف. كامل العدد يمكن شايفته 3 4 مرات. انا احس المسلسلات التركي من اعيد بيها عادي تونس بيها، يعني تدرين حب الايجار اعيده هواي، رائحة الفراوله اعيدها هواي، تدرين حب شكلك الإيجار؟ انتي متعيدين. سمعي تدرين حب الايجار مرة بالسادس وقت المراجعة العالم قاعدة تراجع واني طبيت على ماما وبابا كانوا دا يبيعون طالع النسخة اللبنانية. طبعت عليها يطلع هيك بالنفس. قلت ايه شنو هاي حرفياً. الاصلية احلى. طب عدت لك اياها من بدايتها لنهايتها الموسمين. ها اكو وحده خليجية مالهم كانت تباوعها بفترة امتحاناتي. طب يعني I was so invested. كان عندي بوقتها امتحان رياضيات. okay انا قاعدة اي وبعدين شنو بنات جهالهم بالمستشفى من انولدوا خابطيهم. okay وشنو يعني الدراما والسوالف، وام هاي تكره ام هاي وهاي تكره امها وعايفه امها وراحت ذولي. ما اعرف اسم المسلسل انا اباوعه خلاص. شكرا. next. اكبر درس تعلمتيه برحلتك المهنية او الدراسية؟ اني الدراسية لا تحاولون تدورون على اكثر من صديق، صديق واحد اذا هو زين خلاص اكتفوا بيه. المهنية لا تثقون بحد قد ما هم يسوون بيها كتاكيت وهاي، هم ممكن يروحون يعني يسوون سالفة عليكم لأنه يغارون يريدون يصيرون أحسن، وخاصة بالطب. من دا أحكي بالطب لأنه دائما أكو تنافس، فش قد ما قلت إنه هذا شخص okay بعدين صارت سالفة. شلون حظ طبيتي ب field متنافس واحنا التنافس يعني واني ما عندي حب التنافس هذا، يعني لا خلاص انا دا انجح خلاص عوفوني بحالي ما اريد. توصفين علي بكلمة، أكثر شي تحبيه وتكرهيه بعلي. هذا إلي. اكيد لك منو مثلا. حتى بهاي تدخلون، يعني بالصدفة يطلع لي سؤال. يلا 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 يا بالصدفة حسبتيها. Next. ليش؟ علي طيوب وحنين وكلش، يعني كلش كتكوت وحنين وطيب وهالسوالف، بس شنو نحاسة، يعني كلش متعبني بالأكل. يعني بيوم اللي أجي أطبخ أكلة شو يصير بي لحد ما إنه خلص تطلع طيبة وهاي. فيعني عنده نحاسة يعني بالأكل، مو بغير شيء. إيه. وبعد شنو أكثر شيء؟ ايش عرفنا اني انت مرته لو انا دخلني؟ مو أنا أسولف لكم. اكثر يعني شيء انت شنو؟ تسولفين وتتوقعين ان احنا نتذكر؟ يعني الحلوات عادي أتذكرها. على ال goldfish memory اللي عندي. اي والله. بعد شنو؟ هي نحاسته انا اكثر شيء صراحة، دائما حتى الاهل هماتي نقول لهم يعني ليش هيك طلع نحس علي، بس يعني اكو هواي شغلات حلوة معدية. اكيد دائما لما تحبين شخص دائما يعني انا المفروض اتذكر الأشياء سلبيات بعد. اللي اكثر هي الزينة، لانه خاصة ليش باقية غير الاشياء اللي زينة هي دائما اكثر. لا حنين والله، حنين وطيب وخدوم، ويعني هيك كلش كلش يحب يساعد وواقف للناس ويا الكل. قاعد على عجزي يعني ما عنده انه بس خلاص هذا هو، يعني اللي يعرفه واللي ما يعرفه هو يوقف، كلش خدوم. بس هي مسألة النحاسة بس، لا أكثر ولا أقل. شنو التصرف اللي ممكن يخليش تنقفرين من الشخص المقابل وما تتقبليه بعد؟ هذا إلي. قبل شوية قلتها أصلا، إنه هو يجي يحكي على شخص ثاني قدامي، بعد خلص ما أمن له، ها هي أقفل عليه. يمكن كنا نفس الشيء لو لا. مش فارقة وياي، يعني نسمع طبب منه طلع منه. صراحة لا أنا ما أقدر بعد ما هو أتقبل مو قريب، هذا مو الشخص. قريب خلاص. مش فارقة حتى إذا مو قريب ما أقدر خلاص. يعني هو بعد شايفين إنه هذا الشخص بعد ما تقدرون تتعاملون وياه، يعني بعد ما أقدر أتعامل ويا هذا الشخص، وأحاول إيش قد ما أقدر إنه أطلعه من حياتي. الناس المقربين لنا إحنا أصلا ما نتعامل وياهم هواية بطبيعتنا. بس شايفة إنه يختلف أسلوبك بعد وياه، ها هي مو يختلف أسلوبك. وإنه أنا أرجع لنقطة البداية اللي نقطة هاي أرجع لها. إيه والله العظيم. شنو الشيء المميز بيك وتحسيه مو موجود بغيرك؟ شنو المبدأ اللي مستحيل تتنازلين عنه؟ موقف غير نظرتك للحياة أو الناس؟ شو كم سؤال هاي؟ وايد بسؤال واحد. شنو الشيء المميز بيك وتحسيه ما موجود بغيرك؟ أنا ما راح أقوله، تقولوا لي إياه. شنو الشيء المميز بي وما موجود بغيري تحسون؟ موجود، مستحيل اكو شغله ما، بس موجود بليفلات. يعني اريج عندها كرم ما احس شايفته باي احد حوالي، لا للامانة اكو، بس يعني اريج level ها حلو محبوب. بس مو معناته موجود بالحوالي، موجود بس بليفلات، ان كل واحد level ه ممكن اعلى ممكن اقل. هيك قلتي كرم؟ كرم. رجعنا لنقطة الفلوس يا جماعة. مو بس بالفلوس، يعني حتى لو ما عندك انت كريمة عادي، مو بس بالفلوس. يعني انت شنو فاهمتها؟ انت تفهمين ان احنا بدنا نحكي بس بالفلوس، بس انت اخذنا كبيرة تفهمين، فاي شيء تسويه احنا نحس خلاص هذا المعتاد. فاني مثلا من اشوف انه مثلا عالم ويحكون على اخوانهم الكبار، زين اذا ما عندهم نفس الصفات استغرب، عشان خلص هذا ال default مالتي، هذا الاساس مال انه خلاص اي اخ كبير المفروض هيجي هيجي هيجي، تفهمين؟ فهي ما لها دخل الكرم. لا تصير طنقور طنقوري. زعلت. شنو الشيء اللي مستحيل تتنازلين عنه؟ حقي ما اتنازل عنه. كذاب والله، ما اتنازل عن حقي، ما اتنازل عن حقي. انا احاول تتنازل. لا ما اتنازل، اني ما اتنازل، اني الله يرجع لي حقي، ما اتنازل عنه. يعني اسكت وخلاص، اني مربيه وهذا الشخص ابتعد عنه، بس راسا ورا كم يوم اسمع انه هذا الشخص صار بيه شيء. هو هذا ال attitude الصح، هذا التصرف الصح، بس احنا aggressive. بس اللي ما يتنازل هو اللي يسوي، مو يعني خلاص اللي يوكلها على الله يقول انا اوكلها على الله. طلعوا قبل. Okay، موقف غير نظرتك للحياة او الناس؟ مو موقف وانما احداث صارت. اتوقع احداث فلسطين غيرت الكل، غيرت اولوياتنا كلنا، يعني اثرت بيا كلش هواية، يعني تغيرت اولوياتنا كلنا، انه قمنا نفكر باشياء اعمق واكثر من هيك. بس شجن. شنو قصة البنت اللي تنمرت عليك؟ مو الا تجاوبين، من باب الفضول، حابة تجاوبين؟ هي من شنو هي وحدة؟ هي دي. يعني honestly هي بعدها لي هسه تذب حكي منا منا، وانا اعرف بيها. شنو القصة؟ احكي لهم شنو القصة، يعني القصة؟ يريدون القصة. لا تجيبي بسيرة اسماء، بس عادي احكي القصة. قصة خليني ساكتة احسن لي honestly. هسه شنو يعني ما تريدين تحكي؟ آه. سولفيها زين، يعني عادي. هي بكل الاحوال تعرف وما حابة. ماكو، ما اريد، مش عاوز. Next. هي تعرف انه شجن ذكرتها بهذا الموضوع؟ لا بس لا، يعني هي- بس ترى تعرف نفسها. Sorry بس يعني ليش بخاف هي والله يعني sorry بس لا احد يسوي لي اياها كنت بقول عادي. يعيشها مو بس يعني بمكانيش. شجن ها. تحسين بنقص او شعور بالوحدة بما انه انت اخر العنقود؟ شنو؟ شوي شوي. انت بما انه انت اخر واصغر وحدة، تحسين بنقص او شعور بالوحدة؟ مرات سمعي، انت دائما بغرفتك، اني كانت طيبة من تجي طيبة تقعد يمي، okay؟ انت كنتي قبل مرات تنزلين سوالف ونقعد، هاي انت ما اشوفك يعني، فحرفيا طيبة من ترى تروح احنا اني من نتشاف نصير بس سمعي. مشاكل. ادري. فشنو طيبة من تروح اظل وحدي حرفيا. هي الفكرة يعني تشكي شنو من انه ضيف. هاي اخر العنقود، واني كان المفروض اكون اخر العنقود، فما كنت لا تروح يا معودة حبيبتي. هاي طبيعة الحياة، كل عندك آخر مشكلة اثنين ما روحي يقدرون تفاهمي ويا يتفاهمون. ماما وبابا، انا طالع ليش قاعدة تتعاركين يعني وياي؟ لا اقول لك هذا موضوع، هذا موضوع طبيعي يحصل في كل عائلة. ايش دخلني؟ صح. شنو صح؟ انت الثانية دخلها هي. انا ايش دخلني؟ انت الزمي نفسك. شنو الزم نفسي انا؟ يعني ايش دخلها انه هي صارت اخر العنقود؟ هي Okay بكيفها. بس هاي اقعد بغرفتي، يعني شو تريدين؟ شنو يعني اني اطب بالغرفة طلعي برا، شنو بعدني بس افتح الباب. يعني تقعد طب بغرفتي ما تدخل لي شغله ما تلزمها وما تدري يعني ليش انا قاعد عندي نحكي. يعني انتوا تعرفون ال curiosity مالتي شلون، صح؟ ما متعودين علي. هم هي غرفتها اطب لها مرة بالسنة، لان هي دائما تطردني، okay؟ فيعني اريد اعرف يعني شاكو ماكو، شو تغير ما تغير. ما يتغير، نفس الهوسه ونفس إيه. شجن. شلون؟ سؤال للكل، لو كنت طفل هل راح تكون حاس بالامان وانت قاعد ويا شخص مثلك؟ لا. انا كلش اي. انا كل شيء. لحظة ثواني، من ناحية من يا ناحية؟ انت خلاص، بشخصيتك انتي. هاي اي. لو كنتي طفله حتحسين نفسك قاعدة ويا شخص شو اسمه؟ انت مرتاحة تحسين وياه بالأمان؟ بأمان؟ يعني تحبين ما راح مرتاحة وياه؟ ما ححس بالخوف، بس ما ححس مرتاحة. حمار. ما بتكون بحاله. ما او بعد انا ما حاذي طفل زين، بس انا من النوع اللي ما اقعد انتبه للحوالين مالتي، فاذا يصير بي شيء احتمال ما انتبه زين. وشغله ثانية، اني مو لطيفة ويا الاطفال، هذا واقع حال، انت شايفين كلهم يخافون مني، فانا حخاف مني. اذا اني يعني كالطفل، هو اذا الطفل يلعب Roblox فاحنا هيك. انت من انت صغيرة تعرفين Roblox. أدري. خلص هاي مرة كان عندي account من 2016 لحد 2020 كان يتهكر، طبيت حالة اكتئاب، يعني هم باعي هم قالوا لي اني بس كبران ال account يعني حرفيا. العالم تكبر وياها حيوانات اليفه، تكبر وياها يعني اشياء ما تعرف تكبر مو ال account. سيء 4 سنين. حبيبتي ال pets اللي كان عندي اياهن على Adopt Me كلهن راحن، وكان عندي frost dragon. ترى حسيت بيك بال Hay Day مالتي. وهمين كان عندي شفد ملابس ب Royal هاي، بس الله اللي يعرف بيهن. وشنو هم Life in Paradise ما حد مهتم اصلا. MeepCity بي عندي memories بيها. يا جماعة هاي اني هاي الاشياء كلها ما اعرفها، هسه ما دا افتهم هم ايش دا يحجون. ولا اني ترى عبا كان والله؟ فاهمة. والله مو فاهمه انا ولا اعرف شيء. اللعبة بس انا ما العبها. لكن يوم اجاني شهم، اني دائما العب Roblox ويا اروين، okay؟ اجاني شهم تلعبين Roblox؟ كيفت شجن. والله لعبت وياه عادي والله. كيفت. والله خاش عمه. Next. Okay لطيف، رايك عن الناس اللي يحكمون على الشخص من مظهره؟ يعني انت تحكمين على الشخص من مظهره؟ قطايف؟ يعني احاول اتجنب هالشي، بس يعني مرات كان أمر الانسان بدم. ما يقدر يتحكم، بس ما يقعد يطلعها قدامهم، عادي يتصرف بطبيعية حتى لو انتم مثلا حاكمين حد ما تشوفون شنو هاي. احس الانسان لا اراديا عقله ياخذ انطباع على شكل المقابلة. اكيد. زين، فهم من جوا ما يقدرون يتحكمون بالموضوع، بس تقدرون تتحكمون بالموضوع بكلامكم او بطريقة كلامكم، ايش تحجون، شلون تحجون. زين. okay، سألي طيبة شنو اكثر موقف انصدمت منه بتصرفك؟ وسألي طيف اكثر فستان عجبها بحفلة العرس. سألي طيبة اكثر موقف انصدمت منه بتصرفك، انا اعرف هذا الموقف وما اريدها. تصرفك انت؟ اي. يا تصرف. صراحة كان okay، انا over. اريدها. لا، لا. لا، كان over بزيادة. يا تصرف. okay، اريدها هو نفسه تعبر ذاك عن الواحد. مشاعرها. يمكن انا هم كنا كنت يا واحد. إيه. اي ما دبي. اي، عبري عن نفسك. لا، هو ما ما كانت- بعبر. لا، عبري. فاحب الغي هذا السؤال. لا، عبري. لا. كملي. شنو؟ عبري. okay، راح السؤال. Reflect، شنو اكثر reflect. موقف انصدمت منه بتصرفك؟ هي المفروض تقول شنو الموقف اللي انصدمت منه بتصرفي، بس انا دا اجاوب عنها حتى ما تحكي، وهي ما راح تحكي اصلا. اكيد ما راح. اقول هي اصلا ما كانت بدبي، كانت بحتى. هي الزبدة انه احنا عندنا الامارات كلها دبي. المهم. الزبدة، سألي طيف اكثر فستان عجبها بحفلة العرس. يا فساتينك؟ الاول فساتينها. الاول يا هو مال حنة لو مال لا يا جخم بحنا. مال القصر؟ مال القصر. okay. كلنا احس favorite نا القصر. شيبنام. شخصياتنا اكثر. شيبنام. شيبنام سوت مصممة. فستان. هل الميديا تمثل حياتكم الحقيقية بغض النظر عن المشاكل، ومن يا ناحية تختلف؟ يعني شنو؟ عادي جاوب؟ يعني شنو؟ واحد، احنا ننزل جد اللي يصير، يعني مثلا هي طلعتنا، هي طباتنا، هي قعداتنا، هي كل شيء ينزل مثل ما هو. اللهم اكيد ما راح انزل بكيت، زعلت، تعاركت، لانه بالاخير واحد يعني اني كطيبه ما اريد مثلا اني زعلانة باكي او فد شيء، اريد اطب social media، اريد اضحك، اريد اتونس، ما اريد اقعد اشوفهم واحد دا يتبشبش قدامي. مو معناته انه هو ما يتبشبش، لو هو ما يمر باشياء لو هاي، بس انه خلص يعني اريد اتونس. فاكيد ما راح انزل انه اني صار وياي هيجي هيجي هيجي، لا خلاص بختفي، ارتاح، بعدين ارجع وبس. هواي ناس على فكرة، هواي ناس يكتبون انه حتى لو عندكم مشاكل انتم المفروض تشاركون حياتكم مثل ما هي، حتى لا، احنا لا، لا، نشوف لا، لا. انه انتم دا تعيشون كل يمكن شيء وهاي. إن غير ناس تشوف عادي تشارك إيه. هالشيء، انا ما اشوفه. بالنسبة لي اني ما راح اسوي، لأن واحنا أنا ترى احنا بشكل عام كلش نتاثر بالشغلات السلبية، يعني احنا هسه اذا شفنا فشي سلبي كلش راح نتاثر به، فليش دا نقعد ننشر شغلات سلبية وشغلات ما حلوة وتعتبر انه شغلات أصلاً خاصة؟ حتى يعني مالي ليش واهس. لل public؟ يعني لما اكون تعبان نفسيا مالي واهس انزل او شيء، فخلاص اختفي. صح. ارتاح اصلا، يعني حتى بعيدة عن ال social media اني ويا اهلي ويا هاي يعني اختفيت اصلا، يعني حتى بالحياة الواقعية انا اختفيت، اعتزلت. لا، اعتزلت، اعتزلت، انعزلت. انعزلت. لحد ما ارتاح، وكنا هيك خلاص تلقينا انعزلنا. صح. حتى بالحياة الواقعية بحيث احنا ما دخل ال social عندنا ماما اصلا اذا ما تشوفنا على ال social media تعرف انه بينا شيء. اي، فماما تخابر رأساً انه ها تخابر. ما شفتش نزلتي شيء اليوم. ايه. ما خاصة انا يعني انه انا برا والله ذولي يمها عادي. okay، طيبة. لو كنتي شعور شنو راح تكونين؟ طبعا هي ما لها دخل بالشعور والمشاعر. طيبة. قولوا لي انتم، والله ما ادري. لو كنتي شعور؟ يعني يا نوع من الشعور؟ هو أي انتم شيء، قولوا لي أنتي شنو قولي نوع شنو الشعور نوع اللي الشعور؟ بتشوفون طيبة بيه؟ ها، feeling هذا the feels، الفيلم لو تشوفوه شنو تحسون؟ اني لو نفس الفيلم انه هو خلاص بس شخص هذا الشعور شو تحسون؟ كل احد يقول لي والله اريد اعرف، والله ما اعرف، احس عندي طنش المشاعر، بس غير كل واحد شكل. شنو قصدك طيبة ما عندها مشاعر؟ اصلا عندي بس كاتمتهن، مو معناته ما عندي. المن كاتمتهن؟ لو بس لو نفتهم يعني. النفسي حفاظا على عقلي، صحتي العقلية. على فكرة ترى واحد من يطلع مشاعره وهاي يعني كصحة نفسية هو أحسن له. okay، احسن النفسي. لا، اللي نفسياً حواليه ايش هو صار أحسن. بيهم؟ شنو اللي حواليه؟ اللي حواليه ايش صار بيهم؟ اكتئبوا وياه، خلص خليه النفس احسن لي. اي عندي يعني مو واحدة، شرط المشاعر السيئة، احنا اذا احكي حتى عن المشاعر يعني لو الحلوة أطلع لك والزينة مشاعري هسه على والحب الموقف اللي صار، ما راح والأحضان تضوجين بس؟ والشغلات. شنو لو يعني؟ اطلع لك مشاعري على الموقف اللي صار مو بس راح تضوجين؟ لا عاد شنو يعني؟ اسكتي اسكتي. ليش والله راح تكبتين؟ تضوجين وتزعل. ليش دا تكبتين؟ ما أحسن بعدين انت لنفسي طلعتي مشاعرك. والله ما طلعتهن، والله كنت ساكته. مخابرتك شو حكينا وطلعتيها. اريد اسكتي، هاي اني سالتك بعتك هيك قلت خله جسنا نبض، قلت خلص. كذابه. والله. قسم بالله. ضجت. عندي وحده، عندي ask ChatGPT. يلا. حيوان. شو سالته؟ what are all human emotions؟ ايش دخل؟ صح. okay، surprise. جد؟ احس لا، ايش دخل كلش. شو كل ما احكي وياها تذب علي bomb. لا ما احس. انت هاي هي تحسي، انت ايش تحسين؟ ما ادري. شكرا. انت ايش تحسين؟ ما ادري. حلو. خلاص. Next your question. انا opinion. هسه انسانه مكبوته، خلاص irrelevant. بعد راحت مشاعري. ضجت. كلش. يا النوم حيطلعونا. ما راح اطلع مشاعري. نمرت مثل ذيك المرة ترى والله هي. شو كنت؟ احنا ما ندخل. احكي. ها، ما ببالي شي صراحة هسه. يلا. لازم اصفن. اصفني براحتك. التفاوت العمري بينكم اثر على علاقتكم لو لا؟ اثر على علاقتنا من كنا صغار، هسه عادي من هسه لا. كلها كبرى. صح. ما ادري. انا عندي صور ويا اريج من كنت صغيرة اكثر من ما عندي صور وحدي. ترى جبت المصور مالتي. حرفيا كل ما القى صور واني صغيرة اريج وراي، اريج بصفي، اريج شايلتني، اريج اريد حاضنتني. واذا مو يمك هي مصورتك. هي اللي مصورتني. حتى طيف نفس الشيء، طيف هم ترى من كانت صغيرة، انا احس بالعكس طيف اكثر وحدة تصورت بالعائلة. صوري انا من كنت شو baby. مصدومة. لا هذا غير شيء. اي انا عندي هواي صار عندي البوم كامل. البوم واحد؟ إي. بس؟ بس. احس هواية، احنا كنا اصلا شايلين كاميرا ونتستها بيك. يعني هو هذا اللي طلع بيدكم البوم واحد. سمعي. ونجيب ونلبسها بذهب ماما ونطاق صور. بيضة. سمعي، البيضة سمعي. الوحيدة اللي بالبيت. سمعي، اني شكلي واني baby ابد ما شايفته، كل ما اسال ماما تحكي لي نفس القصة، كنتي تصوريني بتليفونك، تليفونك مباق. يعني انت انولدتي على التليفونات. يعني ما قدرت تقول هيك صوره تيك مرة باقوني واحدة على اثنين الأقل. نسوان بمحل مال ملابس، ما ادري مال احذية، ما اتذكر ملابس صراحة. أتوقع. طبيت طلعت لقيت نفسي مبيوقه. الطيبة. طبعا انا هذا اعرف بيه سالتك اياه قبل ومجاوبه انت عليه، بس ما يخالف، عرفت قلت انه خطيه خاف البنية محتاجه انه تعرف شنو الجواب. تنصحيها تدرس ببريطانيا وشلون تقدر تقنع ابوها او تسهل هذا الشيء على نفسها، وهي كلش مترددة وخايفة لانه غربه، فبهالحاله شنو تقدرين التردد تساعديها؟ والخوف موجود، وشبعت بكي يوم اللي رحت منه، بس اللهم انها تجربة تغير من الشخصية ومن المستقبل بشكل كلش كبير. بس التردد والخوف دائما حيكون وياك موجود. يعني انساني خايفة اني انقل، احتاج انقل مكان ثاني، اخاف من النقل، اخاف من المكان الجديد، ما متعودة عليه، ما اندل بيه شيء، دائما لما انقل اغير مكان. فالخوفة دائما راح تكون وياك. قناعة الاهل الصراحة هذا يعني عامل كبير، يعني شنو ممكن يقنعهم؟ يعني مشكلة يراد لها ثقة كبيرة بصراحة. شلون المشكلة، شلون تخلين أهلك ثقتهم بيك أكبر هنا؟ يعني هي يا موجودة يا ما موجودة، ما تقدرين تقنعيهم أوه ثق بي. جد تقدرين؟ احسها هي خلص لا اراديا، هي من الاهل، هي من الاهل انه عنده نفسية يطلع بنته، لو ما عنده نفسية يطلع بنته. اكو ناس يقولها بجيب لك كل شيء، يعني عنده امكانيات ما شاء الله تبارك الله يسوي لها اللي تريده، okay، يقولها اجيب لك كل شيء تريديه هنا بس ما تطلعين تدرسين برا. واكو اللي لا خلص روحي ادرسي برا ومستقبلك اهم شيء. فهي نفسية، هاي الشيء من الاهل. اقنعيهم، حاولي انه من ناحية انه مستقبلي دراسي، يعني اريد اوصل هيك اريد اوصل هيك، هل اني اذا بقيت هنا راح اقدر احقق هالشيء، واذا طلعت برا صح راح اعاني راح اتعب وهاي، بس اني اعرف نفسي انه اني اقدر عليها. وصراحة يرادها خلق وصبر وسعي محترم، لانه بصراحة اقل شيء اللي هي بس اجراءاتنا من العراق، بس الورقة الكم رسمية، يعني اذا اريد ورقة رسمية منها اجيبها حفتر 3-4 اماكن بس يختموا لي عليها. تعرفون معاملات هاي اذا ما غلطوا بيها وطلعوا لك سالفة وفروج، ايه يعني كلش بهذله. فيراد لها سعي كلش كبير، همه مع الاسف بالعراق كلش اصعب من وراء المعاملات، وكل معاملة تسويها ورا ما توقعيها وكل شيء لازم تروحين تترجميها وترجعين تختمين الترجمة مالتها من الخارجية، يعني سالفتها سالفة. بقيت سنة كاملة انا اركض معاملات. okay، مو كان اخر واحد. إيه، اخر سؤال. اذا مريتي بموقف صعب وخذلان وغدر من انسان قريب، شنو حتتصرفين؟ والبعد احسن بهيج موقف؟ هاي اني yes. دائما حختار بعد، يعني دائما حباع هيك انه okay مع السلامة. بس شنو السؤال؟ شنو السؤال بالضبط؟ مريت بموقف صعب وخذلان غدر من انسان قريب، شنو حتصير؟ عادة هم اصدقائي اللي دائما اتوقع من عندهم فد شيء اعلى من هيك، لان خليتهم شيء اعلى من هيك، بعدين انه oh shit باعوني بسرعة. ودائما حلي هو لا بتناقش، خلاص تناقشت مرة لانك شخص كلش قريب، تناقشت مرتين احتمال لانك شخص كلش كلش قريب، بعدين مع السلامة خلاص على الفاضي. اني من تصير لي شغلة انه okay اتناقش بس اسامح ارجع، مرات احس طيبة اقوى مني بهاي الشغلات، انه ما ارجع. حتى اذا تناقشت ما تتراجع. لا خلص، انت المفروض انت شخص قريب كلش علي، انت تعرفني، تعرف شخصيتي، تعرف انه اني ما راح ارضى بهالشي، و still انت سويته، فليش ان شاء الله؟ موقفها هي صح صراحة، هذا اللي ما بسمح وما برضى، وهالشي صراحة كلش حماني من هواي اشياء بصراحة يعني، فمستحيل اغير هالشي. انه لا، لو فد شغلة مثلا اكتشفت، لو مثلا صار بيناتنا شي وجد هاي اول مرة تشوفني بهيج موقف واني سويت حركة، يعني انت كشخص كصديق بعدك ما شايف هالشي، حقك. بس مرة ثانية اذا صارت هماتين واحنا نعرف المفروض بعضنا، لا صراحة sorry. فهي اني مرة واحدة ممكن اتخطى الموضوع، غيرها لا مع السلامة. شكرا شباب. خلصنا؟ خلصنا. احلى هي والله. ايش قد طولنا؟ هاي لان اني ما دا انطيهم مجال يتعاركون. ايش قد طولنا؟ شنو ما تعاركنا؟ تعاركنا. ما تعاركنا، مو هواي. ذولي سووا هيك واني هم سويت الطيف هيك من قالت ما سافروا. مو احنا عفناكم وكملنا اني وشجن. صح. بعدين تكتشفين. ماشي. شكرا شباب. لحظة، السؤال اللي راح ذاك مال الأحد اللي ساعدكم هيك سوالف. عندي صديقتي اسمها فاطمة، أكبر مني، okay؟ كل ما أحتاج منها تشرح لي شيء تعوف شعدها وقبل تجي. صراحة احنا كلنا نشكرك على هالموضوع. فاطمة. يلا شباب، شكرا جزيلا، أتمنى تكونون استمتعتوا ويانا. ليش هاي ايش قد طولت؟ ما أدري، أتوقع ساعة، أكثر من ساعة. هارد. شكرا شباب. بودكاست الجاي الله أعلم ايش وقت. صح، يعني مسافرة وشو؟ مشكلة ما أعرف ايش وقت راح ترجع بعد. قومي سدي، قومي. شكرا شباب، أشكركم. عاش.